السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله، أنا بخير وعافية، وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. ما اسمك يا أخي العزيز؟ اسمي فدا حسين، وما اسمك أنت؟ اسمي نور الإيمان. وما اسم أبيك يا أخي؟ اسم أبي شير زمان، وما اسم أبيك أنت؟ اسم أبي عبد الجبار. أين بيتك؟ بيتي في مدينة الشقدرة، وأين بيتك؟ بيتي في مدينة بدخيلة. في أي منطقة تسكن؟ أسكن في منطقة فقر الآباد، وأنت في أي منطقة تسكن؟ أسكن في منطقة الآباد. من أي مدينة أنت؟ أنا من مدينة الشقدرة الواقعة في إقليم خيبر بختونخوا. ومن أين أنت؟ أنا من مدينة بدخيلة الواقعة في إقليم خيبر بختونخوا. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في جامعة الأمينية القادرية، وأنت في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في جامعة الأمينية القادرية. في أي صف تدرس؟ أدرس في صف اللغة العربية، وأنت في أي صف تدرس؟ أنا أيضا أدرس في صف اللغة العربية. أين تقع مدرستك؟ تقع مدرستي في مدينة شارسدة، وفي منطقة عمرزي ومحلة هاجي آباد شريف. وأين تقع مدرستك؟ تقع مدرستي في مدينة شارسدة، وفي منطقة عمرزي ومحلة حاجي آباد شريف. إلى اللقاء. إلى اللقاء.